بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ملك يا قدوس يا لطيف يا الله يا جبار يا متكبر يا لطيف يا الله، يا محمود يا معبود يا لطيف يا الله يا رقيب يا حسيب يا لطيف يا الله، يا ديان يا مستعان يا لطيف يا الله، يا نبيل يا دليل يا لطيف يا الله، يا قاضي يا عادل يا لطيف يا الله، يا طاهر يا مطهر يا لطيف يا الله، يا كبير يا متكبر يا لطيف يا الله، يا نفاح يا مرتاح يا لطيف يا الله، يا باعث يا وارث يا لطيف يا الله، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، لا اله الا الله سبحان الستار العظيم، لا اله الا الله سبحان العالم الغيب، لا اله الا الله سبحان الخالق الرزاق، لا اله الا الله سبحان الفتاح العليم، لا اله الا الله سبحان العليم العلام، لا اله الا الله سبحان الشافي الكافي، لا اله الا الله سبحان العظيم الباقي، لا اله الا الله سبحان الصمد الاحد، لا اله الا الله سبحان الله الحميد المجيد، لا سبحان الحكيم القدير، يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا تقبل دعاء، ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اللهم إني أستغفرك بعلمك وأستقدرك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إنك تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاقدره لي ويسره لي، ثم بارك لي فيه، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر للخير حيث كان ثم ارضني به. سبحان الله يا رقيب يا معيد يا قدير يا مقسط، سبحان الله يا معيد يا قدير يا مقسط، سبحان الله القدير المقسط، يا رقيب يا معيد يا مقيد يا قدير يا مقسط، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. الحمد لله يا غني يا مغني يا مغفر، الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن، الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين، الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد، الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي، سبحان الله العالم الغيب، سبحان الله الغني الرحمن، سبحان الله الصبور الستار، سبحان الله الخالق النور، سبحان الله رب العالمين. الله أكبر يا عزيز يا جبار يا قهار يا مصور، الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب، الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤمر، الله أكبر يا قهار يا سلام يا عزيز يا مؤمن يا الله يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين، يا الله يا فتاح وافتح لنا فإنك
فإنك خير الفاتحين. يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا رب يا غفور يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا غفور يا معيد يا معيد يا معيد يا مغني يا معيد يا مغني يا مغني يا معيد يا مغني يا مغيث يا مغني يا مغيث يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا سميع يا مذل يا معز يا بصير يا سميع. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ملك يا قدوس يا لطيف يا الله يا جبار يا متكبر يا لطيف يا الله يا محمود يا معبود يا لطيف يا الله يا رقيب يا حسيب يا لطيف يا الله يا ديان يا مستعان يا لطيف يا الله يا نبيل يا دليل يا لطيف يا الله يا قاضي يا عادل يا لطيف يا الله يا طاهر يا مطهر يا لطيف يا الله يا كبير يا متكبر يا لطيف يا الله يا نفاح يا مرتاح يا لطيف يا الله يا باعث يا وارث يا لطيف يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان الله الحميد المجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القدير. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا تقبل دعاء. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم إني أستغفرك بعلمك وأستغفرك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر للخير حيث كان ثم ارزقني به. سبحان الله يا رقيب يا معيد يا قدير يا مقسط. سبحان الله يا معيد يا قدير يا مقسط. سبحان الله القدير المقسط يا رقيب يا معيد يا معيد
يا قدير يا مقسط يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الحمد لله يا غني يا مغني يا مغفر الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي سبحان الله العالم الغيب سبحان الله الغني الرحمن سبحان الله الصبور الستار سبحان الله الخالق النور سبحان الله رب العالمين. الله أكبر يا عزيز يا جبار يا قهار يا مصور. الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب. الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدر يا مؤمن. الله أكبر يا قهار يا سلام يا عزيز يا مؤمن يا الله يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا فتاح واغفر لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا رب يا غفور يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا غفور يا معيد يا معيد يا معيد يا مؤمن يا معيد يا مؤمن يا مؤمن يا معيد يا مؤمن يا مؤمن يا مؤمن يا معيد يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا سميع يا مذل يا معز يا بصير يا سميع. اللهم إني أعوذ بك من الزوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.